Mishka, it's a lamp. It's a niche with a lamp in a mosque. And this is a light that symbolically we are bringing to the life of the women of the neighborhood. مشكاه هو اللاين الخاص بسيدات الحي، ومشكاه هي جزء من مؤسسة اسمها السلطان لتعزيز الثقافة والتراث. المؤسسة دي موجودة هنا في حي قايتباي في المنطقة دي اسمها صحراء المماليك، الأرافة الشمالية. الأول المؤسسة هي بتقوم بأعمال تنموية، بيعملوا تنمية عمرانية وتنمية ثقافية وتنمية اقتصادية، ومشكاه هو الجزء الخاص بتمكين سيدات الحي اقتصاديا. احنا هنا ده دلوقتي شارع اسمه شارع التيك توك، احنا موجودين في وسط المقابر، وده جزء من الشغل اللي عملته المؤسسة، وعملوا مكتب أركينوس. أركينوس هو مكتب معماري تابع للمؤسسة، هو يبقى البيزنس الخاص لأجنيشكا هي مديرة المؤسسة وهي اللي أسست مشكاه. Well, my name is Agnieszka Dobrowolska. I am an architect. I've been based in Egypt for more than 30 years. I started this project a decade ago. It started very small with a pilot project of a conservation of one of the monuments of the complex of Sultan Qaitbay, Haut of Sultan Qaitbay. And then one by one, we started to introduce more monuments for conservation and presentation of the heritage. So with various funding, primarily from the European Union, from the Ambassadors Fund for Cultural Preservation and other entities, we're able to establish our base here. And our enterprise, Mishka, was born as a part of this bigger picture. Yeah. May I ask why Mishka? Why the name? Mishka, it's a lamp. It's a niche with a lamp in a mosque. And this is a light that symbolically we are bringing to the life of the women of the neighborhood. So the idea was that in this traditional area of the City of the Dead, women basically are housewives, they don't work. So the idea was to bring them some activity that would bring some money that they could do at home. And again, ironic thing is that once we created the first workshop, they actually didn't want to work from home. They wanted to work at the workshop because it was kind of a social club. They socialized, they worked together. And of course, like in every project, we had trials and errors. And we gathered a lot of women, we trained many of them. Some of them dropped out, some of them stayed with us. So this is the story of how Mishka was born. احنا كنا بنفكر دايما ان احنا عايزين نمكن الستات اقتصاديا، يبقى في عندهم استقلال مادي، وفي نفس الوقت عايزين نقول للناس ان في منطقه هنا مهمه جدا اسمها قايتباي، منطقه فيها اماكن اثريه كبيره ومهمه جدا زي قايتباي، زي جولشاني، وفي كوركوماس، وفي بارس باي، وفي الامير الكبير، وقبه افندينا، منطقه دسمه جدا بالاماكن التراثيه. جات الفكره بتاعه مشكاه ان احنا نعمل براند يبقى الستات بتوع الحي بيصنعوا حاجه بايديهم، التصميم بتاعهم مستوحى من العماره المملوكيه اللي موجوده في المنطقه، وستات الحي هم اللي بيصنعوه، فتبقى كل قطعه هي سفيره للمكان، سفيره للستات وسفيره للمنطقه، وبنقول للناس تعالوا اتفرجوا على المنطقه. هنا دي من بدايات الحكايه، دي ورشه مشكاه. ورشه مشكاه الاولى خالص هي دلوقتي ورشه الاكسسوارات، بس كانت زمان ورشه للجلود والاكسسوارات. احنا التصميم بيتعمل، بنعمل التصميم في اركينوس، بيعملوه المهندسين بتوعنا، بيطبع التصميم على ورق زي كده، وبنجيب التصميم لنهاد، ونهاد بتنفذه مع الستات. فنهاد احسن هي تتكلم عن الورشه وعن الشغل بتاعها. عرفت مشكاه من 5 سنين او 6 سنين تقريبا، 2019. كان مجرد تدريب، انا بحب الحاجات اليدويه فجيت واتدربت، وبعد ما كملنا التدريب وخلصناه ابتدينا ان احنا ننتج ونعمل البراند بتاعتنا. انتي بتعملي ايه في مشكاه؟ انا الاول كنت في الانتاج، دلوقتي انا مديره الانتاج. ما شاء الله. بشرف على السيدات، وبدرب برضو سيدات جديده وبنات جديده. قولي لنا بقى على المراحل بتاعه الانتاج. هو عامه كل السيدات بيشتغلوا نفس الحاجه، يعني بياخدوا القطع يخلصوها من اول ما بيحطوا الديزاين على النحاس، تخرين، وبعد كده نشر، وبعد كده صنفره،
وبعدين دي بتخلص مرحلتهم لحد هنا. بعد كده احنا بنطلي وبنجهز بعد كده الشغل للعرض. انت ابتديتي من امتى مع مشكاه؟ بقالي دلوقتي 4 سنين شغالة مع مشكاة. أنا كنت بشوف النشر ده من زمان تحت في الصاغة، كنت كل اللي بشوفه بينشر كلهم كانوا رجالة، فلما جات لي الفرصة ولقيت إن في حريم بتعمل النشر دوت، فحبيت إن أنا أجرب، فلقيتها يعني بالنسبة لي أنا ممتعة. أنا اسمي أم علي، بقالي 5 سنين هنا شغالة معاهم في المكان. جت اتدربت وتعلمت. كنت الأول ما بعرفش أعمل أي قطعة، لكن بالصبر وكده وتشجيعهم برضو بقيت أطلع أحسن شغل وبعمل أصعب الحاجات. طب قولي لي انت في المتوسط مثلا القطعه الواحده ممكن تاخد منك وقت قد ايه؟ يعني زي الكردل ده يقعد معايا من 4 ساعات ل5 ساعات. ده جميل. كل تفصيلة فيه شغل، أنا حفظت كل تفصيلة فيه. لما شفت هنا وعرفت المكان هنا حبيت ان انا اتعلم ان انا اشتغل حاجه زي كده، وان انا اعمل حاجه زي دي تطلع من ايدي وابقى انا اللي عاملاها. ناس كتير اتدربت اعتقد يعني، بس مش كل الناس كملت. يعني اللي بيكمل هو اللي حابب اللي هو بيعمله، يعني ما عندوش مانع يقضي فيه ساعات ويقعد يبقى سعيد باللي هو بيعمله اكتر ما انها شغل وخلاص. فعلا القطعة نفسها بتاخد من اللي بيشتغلها، سواء هو زعلان فرحان ايا كان الحالة بتاعته، فهو بتاخد منه. صح. واي حد بيحب القطعة وهو بيشتغلها، اللي بيشتريها بيحبها. احنا هنا دي ورشة الجلود، وورشة الجلود زي ما هو باين احنا تصميم وتنفيذ مكتب أركينوس، وجي بتمويل من بنك اسكندرية. بيجي الجلد بالشكل ده، بنجيب الجلد من المدابغ بيبقى موجود بالشكل ده. وعندنا أم مصطفى هتكلمنا أكتر يعني عن الموضوع والمراحل بتاعة التصنيع. أنا بقالي هنا 10 سنين، يعني كنت واقفة على باب بيتنا وكده، فهي قالت لي أنا عايزة ناس تتعلم يعني الإكسسوارات وكده. فكان الموضوع في الأول قالت إن هو إكسسوارات، فلما جينا لقينا تدريب عن جلد طبيعي وكده، قالت علشان الحاجات دي بتنقرض وكده، ولازم حد يحييها بدل ما هي منقرضة. فقعدنا معاه، ما كناش بنعرف صراحة ربنا نعمل أي حاجة. فجت هي جابت لنا مدرب واثنين وثلاثة كلهم يمشوا وأنا موجودة. يجيبوا ناس كتير قوي وانا برضه زي وانا موجوده، حابه ان انا المبادئ بتاعه الجلد، يعني حاسه ان انا الحرفه دي. ايوه حاسه ان انا عايزه اتعلمها فعلا. ايوه. فجت بعد كده هي اجنشكا كلمتني قالت لي ايه رايك في مجموعه عايزاكي تدربيها، عندك استعداد وتعرفي؟ قلت لها اعرف، يعني انا عرفت كل حاجه واقدر اشرح لهم اللي اتشرح لي. قالت لي خلاص ماشي انا عايزاك. جيت قعدت اشتغلت معاها، قعدت معاهم حوالي سنه ادرب الناس وكده، وبرضه لو في شغل انا اللي بقوم بيه، لحد يعني ما سبت هنا معاهم، بقيت موجودة على طول بشكل دائم. أنا دلوقتي مديرة ورشة الجلد بتاعت مشكاه، وبرضه لو في حد بيتدرب أنا اللي بدرب. قولي لي مراحل الإنتاج بتاعة الجلد، وهل في حد بيكمل شغل حد ولا لأ، وكل واحد بيشتغل المنتج كله على بعضه؟ ماشي، احنا الاول بيجي لنا التصميم على ورقه، احنا بعد كده بنعمله على دوبلكسه. يعني لو هنعمل عدد كبير بيبقى على سكينه، عدد شويه صغيره انا بقص على ايدي، يعني حبه صغيرين انا بعملهم. بعد ما بيتعمل على السكينه بنقصه، بنديهولهم بيقصقصوا، وبعد ما بيقصقصوا بيقفلوا، وبعد كده بيروحوا ماسكين ويفنشوه، وبعد كده خلاص بقى احنا بيبقى خلاص استلمنا. بالتقريب كده القطعه ممكن تاخد وقت. في شنطه ممكن تقعد 4 ساعات، وفي عندنا مثلا حاجه زي كده مثلا ممكن تقعد ساعه على بال ما تتقص وتتعمل، يعني على بال السيده من السيدات ما يخلصوها. تقعد ساعه. دعاء، عفاف، سالي، ام سيف، سماح. انا من اخر 2016 11 2016 مش المؤسسين بقى يا مصير. ما كنا، لا المقعد كان مليان كتير، وبعد كده صفصفنا عليها انا وام مصطفى، وحتى ما كناش بنعرف اصلا يعني ايه جلد طبيعي، ما كناش نعرف ايه الفرق بين الجلد الطبيعي وايه الفرق بين الجلد الصناعي. ايوه. بس لما جينا اتدربنا وعرفنا في خطوات كتير عرفناها، وفي حاجات الحمد لله كويس بقينا نعرف. احنا حضرنا الترميم بكل انواعه، ننقل من هنا نروح الاوضه دي، رقص الاوضه دي، ده انزلوا تحت، لا خرجوا فوش. كل ده بشرناه. اول شغل اشتغلناه كان مع بيل، وكانت المدربه بتاعتنا فيش يعني كل معلومه قالتها لنا سنه بسنه، وفتحت معانا مجالات كتير. ايوه. هي اتعلمت الاكسسوارات، هي اللي شجعتني، يعني قلبها بيها مثلا. ايوه. يعني ان انا عامله حاجه كويسه قدام الناس وكده، والحته هنا بقت نظيفه وبقت حاجه كويسه جدا. هل في حد من اولادك او من قرايبك بيشتغل معاكم هنا؟ بنتي ما شاء الله بتعمل معايا. المدام هنا الكبيره بتاعتنا محببانا في الموضوع،
يعني بتوسع في الموضوع بتاعنا بصراحه، خلتنا يعني الست بقى ليها قيمه. حبيت الجلد وحبيت شغله، حبيت ان انا اطور فيه برضه وان انا استمر فيه ان شاء الله. فبس هي بصراحه يعني مريحه كده، وبركه الفضل الاول والاخير لام مصطفى. ايوه علمتنا اللي احنا ما عرفناهوش ايوه. من المدربين اللي كانوا بيدربونا، فكانت بتساعدنا وتورينا كل خطوه. طب حلو، وهل في حد من العيله بيشتغل هنا؟ بنتي وبنتي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، عظيم. طيب وقولي لي انت من المنطقه نفسها لما بتقول لهم بقى انت بتروحي تشتغلي هنا وبتعملي منتجات دي والكلام ده كله، بيبقى تعليقهم ايه؟ ما فيش حد بيعلق على حاجه لان دي حريه شخصيه. حاسه ان هم ايه ده، برافو عليكي، ايه ده. ايوه اتعلمتيها ازاي؟ طب أيوة. حاولي تشركينا معاك وكده. ايوه يعني مبسوطين جدا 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 ان احنا جينا وقابلناكم النهارده وتعرفنا علينا، ومنتجاتكم الاول اصلا احنا بننبسط بيها جدا وشايفينها ان هي متقنه بشكل كبير جدا، ودي حاجه بالنسبه لنا ايه ده، يعني احنا لازم نتعرف عليكم ولازم نشوف الشغل الجامد ده مين اللي بيعمله. هنروح دلوقتي بقى نشوف البوتيك بتاع مشكاه، هو جنب قهوه الغول على طول. احنا هنا قدام جامع قايتباي. جامع قايتباي ده الجامع معروف بان هو الجامع اللي صوته على الجنيه، وجزء كبير من التصميمات بتاعت مشكاه مستوحاه من الحاجات اللي موجوده على الجامع. احنا هنا هنكمل رايحين مشكاه. البوتيك بتاع مشكاه هو جنب ورشه الغول وجنب عم حسن هدهد بتاع الازاز. احنا هنا قدام بوتيك مشكاه، على يميننا عم حسن هدهد احسن حد بيعمل ازاز في العالم، وعم حسن من احسن الناس اللي احنا اتعرفنا عليها هنا في المنطقه، ومن الناس جيراننا اللي احنا بنحبهم. وعلى شمالنا قهوه الغول، وقهوه الغول يعني بتتعامل معاها على انها حاجه عتيقه جميله جدا. وهنا مكتبنا التاني. يعني بعد ما بنخلص الاكسسوارات بعد ما بتتعمل والجلود والحاجات بتاعه الهوم، الخزف، الصدف، القيمه، بتيجي الحاجه تتعرض هنا في البوتيك بتاع مشكاه. البوتيك بتاع مشكاه هو ابو اثري، يعني كان بين الفتره بتاعه 1472 و 74 ميلاديا. هنا المعروضات موجوده بالشكل ده علشان احنا التصميمات زي ما قلنا ان هي مستوحاه من العماره المملوكيه، فكان كل كوليكشن ليه اسم مملوكي. فده مثلا كوليكشن قايتباي، كوليكشن جلشاني، كوليكشن باقو، كوليكشن باريس باي. دي المنتجات كلها مستوحاه من عماره قايتباي، من على المقعد وعلى المسجد والابوه والمأذنه، وكذلك باقو وجلشاني وكده. رحاب زميلتي وصديقتي ومديره المبيعات معانا، وهي تتكلم دلوقتي وتعرفكم عن نفسها. أنا رحاب. أصلا بدأت من يوم 1/1/2025، وأكتشلي كانت أول مرة أقابلهم كانت في تراثنا المعرض اللي فات. فهي كانت كوينسيدنس غريبة يعني، وحد من أصحابي عارف أنا بشتغل في كارير معين، فكان عارف إن أنا عايزة أعمل شيفت كارير، وحط قدامي الاوبورتيونيتي دي وقال لي إيه تجربي بس لازم تروحي تعملي انترفيو. كان ارتحت جدا رغم إن توتالي ديفرنت يعني، بس ارتحت قوي. وبعدين قال لي طب ما تيجي مرة في تراثنا بقى وبصي على الأجواء وتعيشيها معانا وكده. فرحت آخر يوم في تراثنا، ذاتس ات، حصل بقى خلاص، وبقيت موجودة معاهم هنا، وبقيت أنا مش قادرة أسكت. تعلقتي بالمكان خلاص. بالمكان والأشخاص. الحياة مختلفة خالص عن الديلي روتين اللي انتي متعودة عليه بقالك 15 سنة. طب طبيعة شغلك هنا ايه؟ أنا ماسكة السيلز الخاصة بالجاليري، ببقى موجودة أنا في الجاليري طول الوقت. كل ما بيجي لي حد في الجاليري سواء كان مصري أو مش مصري، أنا بأكد عليه إن كل بوينت من البيس دي معمولة يعني بدقة، يعني معمولة بالإيد. طب مشكاه بالنسبة لك ايه؟ تجربة جديدة خالص في حياتي. بعيدة عن أي حاجة أنا اشتغلت فيها قبل كده. اوكي. وسعيدة بكوني جزء منها. مشكاه زي اسمها بالظبط. مشكاه نور. ايوه. فانا اول ما جيت وعملنا مشكاه، حسيت ان مشكاه فعلا بتنور للستات كلها هنا. هي عالم النور. صراحة هي نور. What is the kind of comments that you love to hear about Mishka and the products that the ladies do here? Well, look, we recently had a very important visit. The Queen of Spain came, and she was wearing Mishka. And this was, I think, the best ever comment, because when I was waiting to meet her,
I saw her earrings, so it was my first word. That I love the earrings you are wearing. I love it more. Exactly. And it improved our sales tremendously to this extent that we didn't manage to produce because the demand was such. Therefore, for me, the best compliment is that people buy it, wear it, and love it. Yes, and show it to others, and others is impressed. And yeah, that's really nice. Thank you very much, Agnieszka. And I hope that everything that you dream of comes true. And well, thank you, and well, talk to other people, because it's not only me who is behind this brand. Yes, it's many people. Yeah, thank you very much You for are your welcome. time. Thank you.